السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان كريم. اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الفيديو جاي سبيسيال كيفاش نظرني طلب بعض المشتركين والتلاميذ عندي في القسم. قالوا لي مدام خاصنا دي سوجي اللي نحلوهم يكونوا فارغين ونحلوهم. اليوم جبت لكم باقة منوعة من هاد لي سوجي، رايحه اليوم نستعرضهم معكم تشوفوهم مع بعض. هاد لي سوجي يصلحوا باش يكونوا كومبوزيسيون دو دوزيام تريمستر، اختبار تاع الفصل الثاني، امتحان تجريبي، وحتى امتحان نهاية السنة الدراسية أو نهاية المرحلة الابتدائية يعني السانكية. وين تلقوا هاد لي سوجي؟ غادي تلقوهم في صندوق الوصف. شتو هذا صندوق الوصف؟ تحت لا فيديو اللي راهي شاهد فيا راكم تلقوا هذاك السهم جاي على اليمين، هذاك تكليكوا فيه تدخلوا فيه تلقوا هاد لي سوجي تيليشارجوه. صايي تلقوا ان لين اللي به تلقوا جميع هاد لي سوجي اللي راني جايبتهم اليوم وتيليشارجوهم وتحلوهم مولاكم بالتوفيق ان شاء الله. اذا نبداو بالبروميي سوجي، ان ترومبلمون دو تير اللي شفناه وخدمنا به. ها هو فيه الاسئله التاليه، ولتحت نركز على لا برودكسيون اكريت. توجور دائما تكون تهضر على لو ميتيي بريفيري. لو ميتيي بريفيري كيما هنايا راه عندنا عاطينا 4 ميتيي. جوست هنايا درت هاد لي ميتيي باش نشوفوا التلميذ اسكو يعرف كيفاش يعبر على اي مهنه تعطاله ولا لا، يعني باش بوغ ايفيتي هذيك الحفاظه اللي يحفظ التلميذ ومن بعد كون يجي ان ميتيي واحد اخر يبقى حاصل. Alors, à l'école, la maîtresse te demande de présenter à tes camarades un métier d'une personne que tu connais. Maçon, menuisier, mécanicien, médecin. Écris un paragraphe de 4 phrases dans lequel tu présentes un métier préféré. Ça y est, هنا شوفوا écris un paragraphe de 4 phrases. Ça veut dire les phrases يكونوا 4. La phrase commence par une majuscule et se termine par un point. من فضلكم يا أولياء راقبوا أولادكم في هذه النقطة. Deuxième, employer le présent de l'indication. شوف هنا داروا le présent، حنا ولفنا دائما الفيوتور مع لي كاتاستروف ناتوريل. هنا شوف راه نطلبوا البريزون، سا فيدير دائما التلميذ اللي غيكون فاطن في هذه النقطه. امبلوي لا تروازيام بيرسون دو سينغولي. ها هما لي ميتي. هذا راه يشبه البروغرام اللي كنا نقروه قبل. هذا البروغرام نتاع لي ميتي اللي كنا نهضروا على لو ماسون ونديروا لي فيرب او بريزون دو لانديكاتيف. علاه خيرت هذا؟ لانه لا باز نتاع لي سوجي اللي راح نوريهم لكم من تحت. هذا فيما يخص السوجي الاول. نمروا للسوجي الثاني اللي راني مقترحته عليكم، يعني اللي جبته لكم، اللي هو ثاني كومبوزيسيون دو فرونسي دو دوزيام تريمستر. توجور نفكركم باللي يكون لا ديوري تاعهم ساعه ونص، يعني التلميذ يتدرب باللي يخدمه في هذه المده. toujours le même thème, un tremblement de terre. واش هي يختلف هنايا لو تكست تاع هذا ما يشبهش لو تكست تاع قبيل. صايي هذا راه عندنا ان tremblement de terre او سيسم اللي قلت لكم اللي التلميذ يكون يعرف هذو زوج مفردات. est un phénomène naturel qui provoque, c'est un texte documentaire. وهنا يكون جو نشوفوا ان tremblement de terre a frappé un ancien quartier à Alger. راهم يحكوا لنا على كارثه وقعت في حي قديم في الجزائر. صحيح يعني لو تكست راه مختلف بصح ما يهمش، المهم التلميذ اي موضوع يجيه يستطيع انه يحله. تجي الاسئله حول النص ها هي، ونشوفوا نستعرض معكم اليوم نهتم اكثر بلا برودكسيون اكريت. واش راح تقول لا برودكسيون اكريت؟ Pendant une catastrophe naturelle, les pompiers jouent un rôle important dans les opérations de sauvetage. يعني هنا يقول لك في كارثة طبيعية لي بومبيي عندهم يلعبوا دور مهم جدا في عمليات الإنقاذ. sauvetage des gens يعني إنقاذ الناس. et cela vous incite à devenir un futur pompier. وهذا اللي يحثك ويشجعك باش تولي بومبيي في المستقبل. rédige un texte de 4 à 5 phrases pour présenter ce métier. هنا قال لك دير لنا texte de 4 à 5 phrases باش تقدم لنا هذا لو ميتي تاع واش هو الميتي.
بومبيي هنا راه سي اكزيجي، هنا راه طالبين منا باللي يكون بومبيي. utilise la première personne du singulier، دائما la première personne اللي هي je. لا تشوفوا قبيله داروا لنا لا troisième personne في السوجي تاع قبيل، شفنا لا troisième personne du singulier اللي هي il ou bien elle. هنا لا راه عندي لا première personne du singulier اللي هي je، باسكو انا غادي نهضر على نفسي في المستقبل نكون ان بومبيي ولا تكوني ان بومبيير. utilise le futur simple. قبيله شفنا لو بريزون، دوك راه عندنا لو futur simple. توجور ليليف يليق يكون هنايا يعرف مطلوب اسكو بريزون لو فيتور. هنا طالبين مني لو فيتور ولو برونون بيرسونيل جو. مي لا بونكتياسيون كي كونفيان هنا راه تدخل في تاع لي فراز يليق يكون عندي ماجيسكول بوين لي زانترجيكسيون اللي كاين اكسيتيرا. اد توا دو لا بواط اوتي. هاد لا بواط اوتي علبه الكلمات اللي راني درت لكم فيديو سبيسيالمون عليها كيفاش نستعين بها. ها هما انا عندي لي نون لي فيرب لي زادجيكتيف. ها هما لي نون بومبيي ان بومبيي اون كومبينيزون اللي هي لا توني تاعه، اون ايشيل السلم، لي بليسي المصابين، ان كاميون الشاحنه، لي فيكتيم الضحايا، ان اكستانكتور اللي هو الاداه اللي يطفوا بها النار، وثاني درنا عليها جبنا ان جوي اللي يمثلها ودرت عليها فيديو. راه الفيديو اللي يسبق هذا الفيديو. نشوف هنا لي فيرب عندي اتر مع لو برونون بيرسونال جو، نقول جو سوري. بورتي je porterai، خاطش نخلي لو فيرب كامل كما راه على انفينيتيف ونزيد له اي. aider aiderai j'aiderai. travailler je travaillerai. صايي. sauver هنايا تبقى سوا ندير pour sauver الا كان ان كومبليمون دو بوت صايي، ولا je sauverai في الفيتور. و utiliser j'utiliserai toujours avec le pronom personnel je اللي هي la première personne du singulier. شوفوا معايا وهنا عندي les adjectifs grand ou les grandes, important, actif. Ça y est, quand je serai grand ou là quand je serai grande, هذه دائما la phrase d'ouverture اللي نبدو بها. Ça y est, ومن بعد important, un métier important, actif نشيط مهم، وهنا نشيط. هذا فيما يخص السوجي الثاني. نروحوا درك نشوفوا السوجي الثالث اللي هو توجور على لو سيز. راكم تشوفوا شحال راهم منوعين. كل هذا ما يهمش، المهم ان التلميذ يستطيع يحل ان سوجي باغي. توجور هنا ثاني راه عندي اون بواط اوتي اللي تهضر على ان ميتيي. سايي هنايا بور بريزونتي لو ميتيي كو تو شوازيرا كون تو سورا غران. هنايا الميتيي راك ليبر فيه، التلميذ راه حر يختار الميتيي اللي بغاه. امبلوا لو فيتور اي لا بروميير بيرسون دو سينغولير اللي هي جو. اد توا دو لا بواط اوتي. هنايا سوا نديرو بومبيي، نديرو ميدسان، نديرو سولدا ولا انفيرميي، كاع يصلحوا باش يكونوا في هذا الميتي. نمروا للسوجي اللي من بعد. هذا ثاني كومبوزيسيون دي دوزيام تريمستر، قلت لكم كاع يصلحوا يكونوا تجريبي ولا يكونوا امتحان نهايه السنه. هنا يهضر لي على لينونداسيون الفيضان. ثاني هنايا عندي لي كيستيون ou la boîte à outils هنايا راكم تشوفوا فيها. alors écris un paragraphe de 4 phrases pour présenter un métier que tu choisiras quand tu seras grand. ثاني فتحوا لي المجال باش نخدم عليه. راه يشبه هذا الاخر، راه يشبه لا برودكسيون ايكريت اللي شفناها في لو سيزم، بمعنى انه يكون عندي لينونداسيون الموضوع، ولا يكون عندي لو سيزم، ولا يكون عندي لو ترومبلمون دو تير. هذا الشيء كاع يصب في نفس لا برودكسيون ايكريت اللي هي ان ميتيي، اللي هي يكون لو ميتيي كو تو شوازيغا ابري. وشوفوا هذه مقترحات. هنا عندي تاع دوره ماي 2020 يصلح ثاني يكون دوره جوان 2021 ولا يكون امتحان تاع الكومبوزيسيون تاع دوزيام تريمستر. اون كاتاستروف ناتوريل. هنا غتهضري على لانسوندي اللي هو الحريق. est un grand feu non maîtrisé. الحريق يعني النار، فو هي النار والحريق لانسوندي عندهم علاقة وطيدة. هاي وينا نشوفوا هنايا ثاني لي كيستيون. وهنايا لا برودكسيون ايكريت على واش غتهضر. لو بومبيي، لو سولدا، لانفيرمي. هنا تشوفوا فيهم لو ميدسان، كاع هذوك لي 4 sauveteurs راهم كاع هنايا. alors نشوفوا après une catastrophe naturelle tremblement
de terre, l'inondation, etc. Il y a des dégâts. Rédige un paragraphe de 4 à 5 phrases pour présenter un métier qui intervient dans ce genre de situation. يعني قال لك باللي هادو كاع راهم يسبونا خسائر معتبرة. اكتب فقرة من 4 حتى 5 جمل باش تعبر لنا فيها على الميتيي كي انترفيان اللي يتدخل في هذا الكاتاستروف ناتورال. N'oublie pas de conjuguer les verbes au futur راكم تشوفوا. Employer un complément de but. Le complément de but اللي يبدا pour, sauver, etc. يعني pour ونزيدو موراها le verbe à l'infinitif. Respecter la ponctuation et la majuscule لأنها عليها حساب. وإلا التلميذ يوالف دائما يكتب لا فراس تبدا بالماجيسكول وتكمل بالبوان. هذا شرط. تشوفوا لابواط عاوتاني فيها كاع لو بومبيي، لو سولدا، لانفيرميي، لو ميدسان، عندنا لي فيكتيم اللي هما الضحايا، لي بليسي المصابين، لو مارتو بيكور هذاك اللي راهم يحفروا به، لا سياميتو المنشار تاع الحديد، لو ستيتوسكوب السماعه تاع الطبيب، لا سورينغ البرا اللي يديرها لانفيرميي، ولي طونت اللي هو الطونت هنايا يعني الخيمه ولا كيفاش يقولوا لهم فوالا. وعندنا لي فيرب هنايا être, avoir, aider, soigner, aller, sauver, casser, chercher, travailler, utiliser راهم كاع على الانفينيتيف. وحدين نديرهم au futur avec le pronom personnel je خاطش غادي نهضر على نفسي كيفاش لو ميتي اللي نكونه واش ندير ونخير له لي نون اللي يجوا عليه. وكاين وحدين يقعدوا على الانفينيتيف علاه باش نديرهم في وسط ان كومبليمون دو بوت اللي يجي قدامهم pour par exemple قال pour chercher les victimes ولا pour sauver les gens pour aider les gens. ça y est هاد الصوالح كاع نديروهم في لا برودكسيون اكريت. وعندي هنايا لي زادجيكتيف grand كبير، courageux شجاع، فور قوي، سوليد صلب، كوانسي يعني اللي حاصلين كما نقولوا كوانسي راه حاصل. صايي هذا هو فيما يخص السوجي تاع كاتاستروف ناتورال. نعطيك غير ملاحظه كاين بعض السوجي هنايا كنا نخدموا زمان بالباسي كومبوزي وسنا نظرا للظروف اللي رانا دايرينها داروا هذاك الاليجمون اللي الدروس المحذوفه حذفوا. يعني ممكن تستغنوا على هذا السؤال لانه راه في الباسي كومبوزي فقط. هذا مكان. واللي ما شافش الدروس المحذوفه الثاني يدخل للقناه تلقوا عندي 2 فيديو هضره فيهم بالتفصيل على القرارات الوزاريه والدروس المحذوفه لهذه السنه ودروس شهر رمضان بالتحديد اللي رانا فيه. ونشوفوا هنايا ثاني دورة ماي 2021 هذا ثاني لقيته جبته لكم. يصلح اختبار تاع الفصل الثاني، يصلح امتحان تجريبي، ويصلح امتحان السنة النهائية. علاه؟ لأنه شوفوا شو يهضر لو شا ايت ان انيمال دوميستيك. سا في دير راه يهضر لي على بروجي ان واللي مرشح أكثر أنه يكون في ليكزامان تاع السانكيام. هذا اللي راني نظنه باللي يديره لانه هو اللي خدمناه كما ينبغي وكانت الظروف يعني يعني متفقين عليه كاع المجموع تاع الاساتذه عبر الوطن باللي راح يكون اكزامان. معناه من نتناسوش ولا على خاطر قطع شويه رانا في شحال درناه. دائما نفكروا ابنائنا وتلاميذنا باش يحلوا لي سوجي. الوغ ها هما لي كيستيون رانا دايرين ندير عليهم بزاف لي سوجي اللي بغا يشوف من بينهم هذا اللي جبته لكم خيرته علاه باش نفكروا التلاميذ فيه. اي وهنايا لا برودكسيون اكريت تاعها واش راح تقول ton enseignant organise un concours du meilleur texte sur les animaux. Écris un texte pour présenter un animal de ton choix. علموهم هذه كلمة animal de ton choix يعني من اختيارك. الانيمال اللي تخيره اللي يكون عاجبك اللي تكون تحوس انك دير عليه تعبير. هنايا نوبلي با دو ما تنساش باش utiliser le présent de l'indicatif. دائما حنا في هذا البروجي ان كنا نهضروا على لو بريزون لو طون. ريسبكتي لا بونكتواسيون الماجيسكول اي بوين ونديروا 4 فراز ما تنسوش 4 فراز هذه ديروها معيار. دائما ندير فقره تتكون من 4 جمل الى 5. ادتوا
باغ لا بواط اوتي. هنايا راهم مبروبوزين علينا دو لا غازال لو فينك. علاه راهم مبروبوزينهم؟ باسكو هما اللي قريناهم وفيهم نصوص في الكتاب المدرسي صايي. ولكن هذا ما يمنعش ان التلميذ اذا كان محضر حيوان يكون يعني مخاير لهذو يصلح، لان قال لك دو طون شوا، هذه دو طون شوا من اختيارك، عنده الحريه باش نتفاهموا عليها مليح. يعني الا خير واحد فيدو مقبول، جاب حيوان اخر مقبول جدا. هنايا واش عندي لي مو لون طويل، كورن القرون تاع الحيوان، لي بات الارجل تاعه اسمهم لي بات، لي بات فين كيما لا غازيل عندها لي بات فين، غروند زوغي الاذنان كبيرتان اللي عند لو فينك صايي. لون كو اللي عند لو فينك صايي. وعندنا هنايا إيل اي، هنايا عندي إيل ونجم نديرو ال كيما لا غازيل باغ اكزومبل تجيها ال، لو فينك يجي عليه إيل. هنايا عندنا اي سي لو فيرب اتر راه ديجا كونجوغي. شوف شحال راه ساهل، راه ديجا معطي لو فيرب كونجوغي. داك علاه يعني شغل راه يتفكر في التعبير. سوفاج ادجيكتيف ايت ان انيمال سوفاج، في زوج لا غازيل ولو فينك قاعد تصلح ليهم. في فيفر هنايا il vit dans le désert على لو فينك، و elle vit dans le désert على لا غازيل وانيمال صايي. ها يعني لا بواط اوتي هذه هنايا من اسهل ما يكون، ونتمنى يعني من كل قلبي انه يطيح ان سوجي باغي، يعني على الاقل يكون يهدر يتكلم على لي زانيمو، لانني متاكده بلي ان شاء الله ابنائنا جميعا يخدموا مليح. وهكا نكون انهيت لا فيديو تاعي. قبل ما نكمل ندعو ان شاء الله لابنائنا الله ينجحهم ويوفقهم، وثاني نشكر الاولياء امهات واباء اللي راهم واقفين على ابنائهم، وان شاء الله يا ربي يفرحكم بنجاحهم وبمعدل يكون يعني مبهر، يكون نقطة مليحة اللي تخليكم تفتخروا وتفرحوا بأبنائكم. وأخيرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.